بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بس بدعوكم من الاشتراك في القناه يا حبايب قلبي وتفعيل الجرس واللايك يا حبايب قلبي. النهارده طبعا احنا هنعمل ايه؟ مشروب كده على خلطه للفراخ اللي هي ايه، الكتاكيت الصغيره البلدي والبط والرومي، كذا حاجه ايه مع بعض ان شاء الله. بصوا يا حبايب قلبي، صلوا على النبي. دول شويه شاي انا غلياهم وحط عليهم ليمونتين في قلبيهم، عشان انا قلت لكم قبل كده ان في شفت بطايه عندها اسهال وكده، فممكن يكون في كذا واحده عندها اسهال، وبرده ايه هيحافظ عليهم من الاسهال عشان هم لسه صغيرين. السن الصغير ممكن تعملي شاي وليمون يحوق معاه في الاسهالات. طبعا احنا هنعمل ايه عشان نحافظ عليهم من الاسهالات وكده؟ هنحط شاي على ليمون على الميه اهو، وطبعا هحط لهم على السقايه ده هيشربوه دلوقتي اللي انا بحطه ده دلوقتي، ده شاي على ليمون. وطبعا هحط شويه نشا. النشا ما فيهوش اضرار زي ما قلنا قبل كده، زودوا منه. النشا بيمسك ايه، معده الطيور. شوف انا حطيت قد ايه، حطيت حبه كويسين اهو. طبعا ايه هدوبه كده اهوت، انا عايزاه يبقى زي اللبن كده، يبقى ايه، يخش يمسك في معدتهم على طول اهو كده. احنا دوبناه تدوبه كويسه اهو. طبعا ايه معايا بقى ايه، عشان نصور كل حاجه مع بعضها كده ان شاء الله. معايا طبعا العلب بتاعهم، هنطلعهم بس الاول، هطلعهم بس الاول. بصوا يا جماعه، احنا لسه منضفين تحتهم اهو، برضو كل يوم الجير والنشاره، جير والنشاره خفيفه زي ما احنا بنقول، نحط حبه نشاره خفيفه بس. طبعا انا هطلعهم بقى دلوقتي ايه، عشان نضفت لهم السطح. انتوا عارفين انا كل ما بطلعهم والله بمسح لهم السطح كل يوم على كده. هطلعهم طبعا، احط لهم ميه يشربوها، وبعدين اعمل لهم الخلطه بتاعت العلف. طبعا انا حطيت لهم، رميت لهم بس حبه بصل الخلطه اللي انا عاملاها لهم، حطيتها لهم على الارض كده عشان يجروا ويروحوا ايه على الميه ويشربوا اهم يا حبايبي. بصوا احنا عايزين حبه ميه صغيرين كده وعليهم النشا والشاي والليمون اهو. الخلطه دي هتفيد معاهم وحلوه قوي. طبعا هعمل لهم بقى ايه الخلطه بتاعتهم اللي انا قلت لكم عليها دلوقتي. ده بصل على ليمون على بنجر، بصل على ليمون على توم على بنجر، 4 حاجات على بعض اهو، بصل وتوم وليمون وبنجر، الاربعه. طبعا ايه انتوا عارفين العلب بتاعهم اللي هو الرفيع. وطبعا ايه احنا بنحط كركم على طول اهو، كركم، معلقه كركم حلوه اهي. وهنحط برده معلقتين نشا حلوين هنا، النشا حلو قوي قوي، بيمسك معده الطيور الصغيره بالذات اهو. طبعا هقلب كله، مش هحط ميه ليه بقى، عشان البصل اصلا طري، هيمسك في النشا. لسه اول يوم النهارده نعمل لهم يا حبايبي ايه الخلطه دي، اللي هي بالبصل والثوم والليمون والبنجر الثلاثه مع بعض. ممكن ناخد العصاره بتاعتهم ونحطها لهم، بس انا هكتفي بده بس على العلف، عشان انا النهارده هحط لهم شاي بليمون. بنعمل الخلطه دي يا حبايبي لكل الطيور، مش لحاجه واحده بس. يعني اي طيور عندك حط لها الخلطه دي اهو. طبعا احنا غاسلين بقى السقايات والعلافات، كل حاجه مغسوله عشان نحط لهم ايه على نظف ان شاء الله. طبعا نعمل لهم برضو ايه من الشاي ده والنشا، برضو احط لهم في السقايات قدامهم طول الليل يشربوا منهم. انا حاطه لهم الحبه دول ايه عشان يشربوا منهم دلوقتي بس ايه، وانا مطلعاهم كده على السطح. طبعا انتوا عارفين انا بطلعهم بس ايه، اسيبهم شويه، هم ما بياكلوش ولا بيشربوا على السطح، هم بياكلوا جوه، بيشربوا في الاوضه، عشان لو اكلتهم هنا على السطح ما بياكلوش، ما بيرضوش ياكلوا بصراحه. بص هم يعني روحهم كده في الميه بقى، يدوروا يسرحوا كده ايه حوالين الميه. طبعا انا كنت لسه ماسحه السطح والسطح مبلول، فهم بيبقوا مبسوطين بالميه اللي عليه. طبعا حجمهم بسم الله ما شاء الله باين عليهم، يعني باين عليهم ان هم ايه احجامهم بدات تكبر اهو. بصوا بسم الله ما شاء الله، حتى البط كله ما شاء الله حجمه بقى حلو قوي. هم ما بيثبتوش في مكان بصراحه، عايزين يجروا ويلعبوا اي حته فيها ميه يعني. راحوا فين؟ عند اخر السطح هناك. ودي بقى ايه استفردت ايه بالخرطوم كده بقى اهي، جريت هي كمان. انا هروح ارش عليهم شويه ميه كده عشان البط بيحب ايه، البط بيحب
الميه كده عليه. انا افضل امسكها يا جماعه. بصوا البطه اللي هي ايه، المسكوفي، البط المسكوفي بسم الله ما شاء الله. بصوا حجمه اهو، معلش مش عارفه اصورها بس بايدي عشان انا ماسكاها بالايد التانيه. اللهم صل على النبي. بصوا حجمه يا جماعه، شكله البط المسكوفي ده هيبقى احلى من المنونر ولا ايه؟ اللهم صل على النبي. بدا يشيل في الوزن. بصوا ما شاء الله يا جماعه اهو، بس هي ملغوصه طبعا ميه. انا كنت عايزه امسكها بصراحه احميها في الميه. بصوا يا جماعه، بصوا ما شاء الله حجمها، اللهم صل على النبي. حجمها حلو والله، الكاميرا مش جايباها كويس. انا زودت لهم الميه اللي قدامهم ايه، اللي هي على الليمون على النشا دي، زودتها لهم ميه تاني عشان هم عايزين يبلبطوا. انا بحب اوريهم لكم يا جماعه كل يوم ويوم كده عشان تشوفوا ايه، ان هم ماشيين كويس. يعني الحمد لله كده صحتهم كويسه وماشيين كويس ما شاء الله. يعني البط اللهم صل على النبي، البط جميل جدا، عاجبني بصراحه، عاجبني، اوزانه حلوه قوي. انا بحب امشي لكم وراهم بالكاميرا كده عشان تشوفوهم. وده الرومي اهو، الرومي بدأ يعني يشد حلو شويه. هو الرومي البلدي ده معروف ان هو بيبقى كتيان كده. ودول طبعا الفراخ الجميله طبعا انا حبساهم كل ودخلتهم جوه خلاص اهو. بصوا بقى الميه، طول ما في ميه هنا بقى هيفضلوا ايه، يبلبطوا في المكان ده كده. انا مسايبه لهم الخرطوم اهو، سايباه على الارض كده. صلوا على النبي يا حبايب قلبي وحطوا اللايك ما تنسوش. انا بفتح العشه بتاعتهم كده عشان تخش جواها شمس برضو تطهرها. دي اخر واحده هناك دي بفتحها لهم عشان الشمس تخش كده والهواء يطهرها شويه. وانا مهتميه بدي بالذات، العشه الصغيره بالذات مهتميه بيها جدا. يعني كل يوم بنضفها كل يوم عشان دول لسه صغيرين. لما يكون عندنا طيور لسه جايبينها صغيره لازم نهتم بيها قوي في تعقيم مكانها، عشان زي ما انتم شايفين يبقى الحاجه ايه ما شاء الله صحتها كويسه كده. الحاجات دي يا جماعه مش محتاجه تعليم، دي بالفطره كده. يعني الواحد بيشوف قدام الطيور تحتها نضيف بتبقى مستريحه، تحتها مش نضيف بتبقى عيانه كده. لازم نخلي بالنا، لو الطيور عيانه نعرف على طول ان في حاجه في المكان مش نضيفه، في ميكروب جالهم، في كذا حاجه يعني ممكن تخلي الطيور تعيا. ابص البطايه نزلت في الميه، ام شاي بنشا بتستحمى فيها في الاخر. يلا ما علينا، انا كده كده هحط لهم في السقايات يشربوا منهم جوه. اهو بصي ما شاء الله. يلا انتوا كمان واقفين هنا ليه؟ يلا وراهم بقى، يلا يلا. طبعا هحط ايه، هحط لهم بقى في السقايات برده عشان يشربوا. هحط لهم بقيه الشاي ده واحط عليه نشا، بس طبعا السقايات هتفضل تجري مني، فهحطه في الكوبايه هنا واصفي في السقايه على طول. هحط على نص الكوبايه دي. بصوا اهي كوبايه زي دي يا جماعه، انا عملتها ايه للبط والفراخ والرومي كله مع بعضه. نحط طبعا شويه نشا حلوين كده. انا عايزاه بقول لكم زي اللبن، يبقى كتير زي اللبن. نحط شويه نشا في السقايات حتى مش مشكله. هنا وهنا، حطيت هنا وحطيت هنا كمان. واهم حاجه النظافه. بصوا انا مغسله السقايات والعلافات ازاي دي على طول كده، لازم اغسله. ليه بقى؟ عشان الكتكوت بيخش لي جوه العلافه كده وبيعمل حمام جوه، فبيبقى شكله مقرف قوي. فبحب انا اغسل لهم ايه السقايات والحاجات دي. طبعا هدوب لهم ده كده اهو، دوبه طبعا عشان يبقى عامل زي ايه، زي الكلاكيع تحت كده. بصوا الليمون اللي انا حاطاه معاه، الليمون اللي انا غاليه مع عصاره كده جواها اهي، عشان اخد العصاره بتاعته برده ويستفيدوا بيها. صلوا على النبي حبايب قلبي وحطوا اللايك ما تنسوش. طبعا انا هفضيه على السقايات كله
الليمون بالشاي بالنشا، كل ده. طبعا هما منطلقين، انا مش عارفه اتلم عليهم. بصوا حبه هنا اهو. عايزين حد يقعد لهم بعصايه ويركنهم على جنب كده عشان اعرف اصورهم، بس انا مش عارفه بصراحه المهم اكتر من كده. متنسوش اللايك يا حبايب قلب. انا بفكركم اهو، انا حبيت اوريكم بس الخلطه اللي احنا عملناها لهم النهارده، اللي هي شاي وليمون ونشا، وطبعا خلطه على العلف والكركم والنشا، كل الحاجات دي. انا معرفتش البط المسكوفي ان هو حجمه زاد كده ما شاء الله لما مسكت البطايه في ايدي. بسم الله ما شاء الله يعني. هما شكلهم يعني فيهم بطايتين، فيهم بطايه وذكر، مش نتايات دول، عشان حجمهم كبير ومدهم طويل لقدام. ما هو الذكر البط بيتعرف لما يكون مده طويل لقدام يبقى ده ذكر بط، لكن الكتيانه الصغيره دي بطايه. بصوا يا حبايبي، انا حطيت لهم بقى الاكل اهو، الخلطه اللي عملناها مع بعضنا اهو. بصوا في علفتين وبرده متجمعين في علفه واحده. وده طبعا المشروب اللي احنا قلنا عليه اهو، هنبيته قدامهم كده لحد بكره. ده شاي على ليمون، مش هيعمل اي حاجه يعني، هيبقى ما يعملش ريحه ولا اي حاجه في السقايات يعني. ده حلو قوي قوي للاسهالات، حتى هم دلقوا منهم حبه في الارض اهو، لسه منضفين الاوضه ودلقوا الميه في الارض. بس ما علينا اهو. بسم الله ما شاء الله. بصوا هياكلوا بقى الوجبه دي اللي فيها البصل والنشا والكركم، ما شاء الله يعني، حلو قوي قوي بصراحه للفراخ اهو. بصوا هنديك ما شاء الله يعني حجمه بقى حلو ازاي اهو. ده يا جماعه ابني اسبوع كده، دول كده بقى لهم اسبوع بالظبط. بسم الله ما شاء الله. طول ما انت بتوكلي الطيور وهي صغيره ومهتميه بيها حجمها بيتضاعف معاكي، وبالذات البط ما شاء الله بيشيل على طول في الوزن اهو. متنسوش تحطوا اللايك يا حبايب قلبي،